سمعوني، قريت واحد l'article دابا في فيسبوك، قال لك كريستيانو رونالدو، ديك ختنا مع من كاين الولد معاه ثلاثه، قال لك تيبغيها وتيحماق عليها بواحد الدرجة ما يمكنش، ولكن الامنية ديالو في حياته هو يتزوج بها. الولد معاه ثلاثه، الامنية يتزوج بها. دابا كون كنت انا بلاصتو، شنو الامنية تاعي غادي تكون؟ ولد معاه ثلاثة وفي المغرب، من نطلق، بغيت نطلق. قال لي حيتاش النصارى هما ما تيبغيوش يتزوجوا، تيفضلوا يديروا صاحبو ما حداش تصاحبوا وتفرقوا، ما تيبقاش فيهم الحال. ولكن الا طلق صافي، يقدر رونالدو يجي يلعب مع اليوسفيه، يبقى فيه الحال، غير تحطم. كنطلق الاولى. انا ولد مع داك الدور الاول junior. علاش طلق الاولى؟ فهمش لي مع مو، هي كانت عارضه. ما فهماش مع مو. سمعوا المغاربه، حيتاش اللي تزوج بها، القانون تاعهم تما تيقول بانه اللي تزوج بها غادي يكتب لها نص ديال الاملاك ديالو. داكشي هو اللي مع ثلاثه، حتى هي ما قالت لي جي لدارنا ولا جي خطبني ولا ثلاثة درتو معايا، مازال ما تزوجتيش، ونديروا العلامة ديال الدراري السيدوات تزوجات تبدل بسي زواج. طول غنديروا لمرت رونالدو وغنطاكيها: Hi, how are you? Good luck with Cristiano Ronaldo. Good children, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 20. No problem, we have money. Good luck, sister. Giorgiano G, if you see my message, you can to repost my story, please. Thank you. Good night. اخوان، سمعوني، واش خبركم؟ فقت طليت على story ولقيت جورجي جو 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 شافت story ديالي. والله حتى شافت story ديالي وما جاوبتنيش.